فبأي آلاء ربكما تكذبان وما من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم فبأي آلاء ربكما تكذبان الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل فبأي آلاء ربكما تكذبان الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah, God give me everything.
فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah.
وما من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم